شبزي بالسلق. قالت اذا ماكو يصير، فباكر اجربه، يعني عادي اجربه. تراني قبل كم يوم تابعتك حبيبتي، هلا بيك. تعالوا اكلوا، اكلوا قبل لا نتغدى، ناكل حلا. مو مسوي لو مسوي شنو عرفت نصحيني اسوي لو لا. سويته قبل 5 سنوات اني وذوبته، ما حبيته. شنو شعور زوجك وانتي حامل؟ كلش بارد شعوره. صح ماما تسوي ها يعني طيب سوي باكر. بنات كنت اني الزنود الست ما اكل 1 و2، والله اكل 5 6. هسه 1 وبعد ما اريد. يدمع هو عمري فدوى لوجهك. ثاني ايش حسوي؟ والله العظيم صورة أكثر من صورة، أحبك مرة عمري. شنو شبزي؟ مرقة سبيناخ. أنا أحبك وديع. طبعا أسوي حملة على المطبخ. خذ حساب من أختي. طب دخلت قلبي عمري فدوى أروح لك أنت وأختك. أكو حلاوة تاكل حلاوة. شلت خجلنا عاد سوى وردية. ها بنات مرة تحية لبني جميل. شنو؟ ما فهمت. مهرة هذا ولد اني قال لي صورك اكثر من صوري. لا هاي بنية بحساب ابوها. كل ما افتح live خطية تكتب لي مهرة لا تنسين اني بنية وبحساب ابويا. مهورتي خانم ام حسنين شلونها؟ الحمد لله زين، البحر قعدتها من النوم. ازعاجات قالت لي كان تقول لي خطية موتي ما تندلين الا بني يجيبك لو تخافين تطلعين. بهاي حرجتني شكل لها صفن الصفنيت. قالت يا خطية والله اقول ليش ماكو. خطية خالة والله. أنا بالنهار ما تدري بيوم خلصت نوم، استحق ولا خالة مخلصتها نوم، هسه تقول ابني شي ياكل شي يشرب. محمد بنات محمد الشغلة الحلوة بيه خالة كلش تهتم بأولادها كلش والله، هي غايبة وملائكتها حاضرة. فشنو يعني معودتهم عصير؟ ما سمعت عندي الساعة قلت له عصير؟ عودتهم يعني يسوي لهم عصير، تكوي حتى جواريبهم، تخيلوا يعني تكوي حتى الجواريب، يعني كلش كلش مهتمة بهم. فشنو تسأل محمد؟ يعني مو تسأله هي، تقول له ماما يعني اشرب عصير، ماما اكل زين. هو ما ياكل بالبيت، هو محمد مو تلاحظوه ابد ما ياكل بالبيت. فهو شو يقول لها؟ اي ماما والله البارحة سوت لي مهرة كذا، سوت لي كذا وانا كذا ما مسويه، يعني هو ما موجود بالبيت. اي والله العظيم اني مت بحساب ابويا. اي حبيبتي اعرفك. هو يقول انا ابقى صاف نستحي حتى ما اقول خالد كذب ترى ما ياكل بالبيت. مرحبا بك حبيبتي. والله ما تعبني من بغداد اشتريتها بالعمري. نشوف ايش ناشرة سوالف نختي وهي شوف هي تسولف لي حبيبتي ايش قد احبك حبيبتي. اي صحيح اي والعباس بنات. يعني ليش تشذباني؟ يعني الولد لا ماكل بالبيت. اي صحيح حسنين هيك. شو ما ادري كيف حسنين عايشة وياه. بس هم شنو يعني هم ولد خالة ما يحبون ياكلون يعني بالبيت، يحبون ياكلون برا. احلى من يوم استمر من انستا انت حبيبتي فدوى لوجهك. صليت، قالت لك حبيبتي تقبل الله منا حبيبتي محبوبة. انت عمري، انتم محبوبين، فشنو شوفوني محبوبة. هاي هواي ارسلك هذا وهذا وهذا، شنو هذا؟ خلينا نذبه، مو بنات؟ لو نذبه حرام، لا ما ذبه بنات. السلك خليه اضمه عندي، اذا خرب انا محتاج اذبه. من اشد المعجبين بيش حبيبتي، فدوى اروح لك انا. يا بعد كل اللي احبهم، يا بعدي انت يا عمري. مرة تردين الإضافة، أعتذر حبيبتي. مرة بعد تخلينهم همون ابنك، ايه اخليهم خلاص تفضلي حسين، بس ما قايلي عيب الكذب، وهذا يعني تصغير نفسك لا اكثر. يمتى ناوية تحب؟ لا اني حامل حبيبتي. هم تسوين حفلة معرفة جنس جاي، ما اعرف، احتمال بنات، بس انا ما احب هاي المناسبات صراحة. اكو طلاب سادس هنا لو بس اني؟ لا هواية. هلا بالوصفة حبيبتي. شهر الثاني، يعني بعدني بداية. مورش عجب ما تفتحين live على تيك توك؟ خيا مو ذي الساعة قلت لك فتحته على تيك توك، ما اعرف ليه، لا اعرف منين اكتم الصوت، لا اعرف منين اسده، لا اعرف منين اخلي فلتر. لا قلت له حمودي عافية ما اريد اسده، قال لي بابا اذا ما تعرفي له خلي ولي لك تدخلين عليه. فشنو رجعت دخلت على هذا حسابنا وبيناتنا خيات، وهاي احسن الشيء. يعني اللي ما اعرف له ما انا يعني اتعمق بيه. السناب اني اخذ بيه الصور وهاي، فلذلك مسويته يعني بس حمودي يعني وياي بالحالة. ليلي باكر امتحان فيزياء، يا رب اجاوب ان شاء الله. كلكم تجاوبون مو بس انتي، كل طلبة السادس ان شاء الله يفرحون اهلهم ويفرحوننا وياهم. بيا شهر؟ بعدني بداية حبيبتي. واقفة، خلنا نشيل كنا هنا، تعالى حتى اشوف شنو انا اغسل. مواليد 98 حبيبتي. اكثر شي اكرهه اغسله هاي، باعوا اللي يبيها. خلاص التمارين لازم اجيب واسوي. ما ندري مو ليش مركزين على تعليمات. حبيبتي يعني ما احب اتوقف ولا احب التزم، يعني ما مفكرة اصلا بهيجي موضوع، يعني ما احب ارتبط بعمل واقعد التزام واطلع الصبح وما شنو، ما احب. يمكن بس أنا ما أحب الدولمة. إيه الشعب العراقي كله يحب الدولمة، عجب ما تحبيه. يعني أنا هم مو كلش أحبها، بس يعني آكلها، بس أكو ناس يعني مدمنة دولمة، يعني مستويات حبهم للدولمة. أقول إيش بيه سنق واقف سادته. عادي أصير جنتكم؟ لا مو عادي، اختياره هو مو اختيارنا احنا، هو اللي يختار وياخذ، احنا ما نجبر. بدي سوينا دولمة وهسه بدنا نغسل مواعين، بدي شوية نوزع الدولمة. مرة شلون تعلمتي سياقة؟ أنا أبوي دا يعلمني على مود أفر بغداد كلها، أنا كرامية كرادة كلها. عمري. تعلمت السياقة، أنا علمت نفسي. أولا أركز على أبويا يطلعني شلون. اثنين، تعلمت قوانين السير من اليوتيوب. عوافي قلبي، على قلبك عمري. أول شي يعني لازم تتعلم البنية قبل ما تتعلم تمشي، لازم تتعلم قوانين السير، وخاصة احنا عندنا هنا بالعراق، لأن هنا ما شاء الله يعني الناس مغمضة وتمشي، فلازم قوانين السير قبل انه تتعلمين السياقة. لان هي السياقة شنو؟ ترى هي دوسة بنزين ودوسة بريك، ها، والجير وتحركي وخلاص راح مشت السيارة. بس هي الأهم من كل هذا القوانين تعرفيها، والأبعاد بينك وبين السيارات وبينك وبين الرصيف، والوقفة بالازدحام. نشري حسابي هسه، حسوي لكم مسابقة مال reels وانشر حساباتكم اللي اختارهم بالتعليقات. ما انشر حسابات هيك يعني، بس حتى تستفادون اسوي لكم اياها كل فترة. وهاي هي السياقة سهلة بنات، اسهل منها ماكو، يراد لها تركيز وجراءة يعني، ومرور السنوات يعني من يعني تستمرون بيها. يعني شلون الشمرة تاخذ ايدكم، شلون خياطة الدشداشة، يعني مرة ومرتين وثلاثة، يعني مرة تجي عوجة، مرة دانتيل عوج، مرة الخياط فارغ هيك، بعدين لا تصير عندكم حرفة. هي كذلك. حبك مهرة حبيبتي، واني هم احبكم كلكم. هسه شنو نسد ال live ونروح نكمل المطبخ ونغسله حتى شنو نكمل تنظيف. okay سمعتوني؟ ونوزع ثوابنا. ماما قال لي خلص الثالث وعن مش انا بسرعة اكل الشمرة. ان شاء الله حبيبي، ليش لا؟ هم تفيدون نفسكم، هم تفيدون اهلكم. تروحون تجيبون مي، تروحون تتسوقون، تعتمدون على نفسكم، وتروحون للدوام. خاصة هسه صارت السيارات بفلوس ونص، حتى بالقسط يبيعوها.